هذا البرنامج برعاية الفرجة ما تحلى كان مع سيدة. سيدة عالبالنا متفاهمين. هيا نعيشوا المغامرات. مهمتنا نلقاو خريطة الكنز. شوف لازمنا نشوفوا ديليسو باش نلقاو الحل. C'est bon لقيتها. ديليسو معمول بأعز حليب ديليس وفيه 10 فيتامينات. وانتي زادة عيش المغامرات مع ديليسو Pirate. اكتشفوا بنة ميني بات وردة جديدة للصغار كهو وللكبار زادة. وردة سرها المحبة. Hello، أنا اسمي ملاك، I'm 13 years old، جيتكم من راستابيا، نقرأ في نهج رصاص موجود في المنزه. وأنا اليوم جيتكم خاطر باش نعمل gâteau au chocolat فيه crème chantilly و fraises و banane، بنقدوهم على السيمة. وأنا نحب ال gymnastique وباش نغني لكم بال anglais، نحكيو بال anglais ونعملوا جو في الحلقة نتاعنا نتاع اليوم. It's chocolate cake. Oh yeah. Coucou عسلامة، مرحبا بيكم. قول coucou زاد انت. Coucou. Voilà في حلقة جديدة من كوجينة اليوم junior على قناة نسمة. اليوم معنا chef junior نتاعنا ملاك. مرحبا ملاك. مرحبا. محليك والشعر عامل هكا والفازيت والايلاينر وكل بال anglais زاد. ملا تقول لنا عسلامة بال anglais للناس الكل. Hello to this video. So today we're going to cook some delicious cake with chocolate and with strawberries and with berries. It's gonna be phenomenal and let's continue. Oh my gosh. Okay, let's start. مالا شو فيها let's start؟ Let's start. اي باش نبداو تا. نبداو نحطوا العظم. باش نعملوا الجينواز نتاعنا. Oui. هات انا تو نحط العظم معاك. Okay. نحطو من هنا. Okay. So we're going to crack 4 eggs in the bowl. اي très bien. باش نكسروا 4 عظمات في ال bol. او كنا نترجم اليوم. انت منين جيت مالك اليوم؟ من تونس. هاي très bien. بعدو. Très bien. ومن بعد نحطوا السكر. اي. وناخذوا الركاضة ونعملوهم. هايك الركاضة. Okay اليوم انت طيب وانا نتفرج. C'est bon هاكا فتيحو تو. So تو كي تكمل تعملهم. Anglais انت كمل. Okay. حط هكا. كي نكملوا نعملوهم. اي. ناخذوا الكاس. اي هذيك صافية. Oups. صح شوي. C'est pas grave. نحط الفارينة. صافي والفارينة باش ما تعملش الكعابر. نحطوا معاها بشوي نزيد الشوكولا. هاي جيت تحطها. هذيك الكاكاو. كاكاو باش تعطي طعمة بنينة. باش تجي ملونة خد بالك. Voilà. Okay so ناخذو مغرفة يعني. مغرفة كيفاه؟ تستحقش مغرفة ظهر لي راه. لا باش نخلطو بها bien sûr. ناخذو مال ال fouet خير من المغرفة. انت تعمل وين نخلط؟ Okay. Okay. محليها l'outil هذا. Oui. تقولش عليه الثلج قاعد يصب. So easy to do. Yes. احكي لي عاد انت باش مغرومه؟ مغرومه بال gymnastique. اي. ونعرف نغني غنيت بال anglais bien sûr خاطر كل شيء anglais انت. عالم anglais انا. كيفين تغرمت بال anglais؟ ما نعرفش، كيكا يمكن عندي عامين من quatrième année كنت ديما هكا نتفرج على des vidéos بال anglais، على des films anglais، ونسمع ونحفظ. ما نعرفش كلمة نمشي Google Traduction نعملها، نحفظها كيف تكتب كيف تقرا، وين ديما نستعملها. اي، surtout الفرجة بال anglais يصير تساعد، تعلمك l'accent خاطر بالكدا. l'accent تاع الامريكان بالاخص، خاطر بريطاني I don't like it. Sorry. Misunderstanding. وزاد عندي جيمناستيك، خذيت des médailles، خذيت بطولة تونس في جويليا. C'est vrai؟ Oui، جيت الاولى في تونس. مالك ما نقولش انت كي تكربس وحرب الدنيا وكل. اه. والله برافو، يعطيك الصحة. كل ساعة تلقاني نتكربس. قدام médailles عندك؟ نعرفش، ظهر لي حاجة خاطر انا ما جبتهم ولا؟ Oui، جبتهم. وينهم؟ تادا. في شكارة كاملة، تراه تخرجهم لنا من الشكارة directement. عندي اول médaille خديتها. بالوحدة بالوحدة. من اول واحدة لثاني واحدة، كل واحدة معاها حكاية. اي، تراه وريني. Alors. طاحوا. هذيا اول واحدة خديتها. اي. دار شباب في خزنة، الجمباز الايقاعي. Alors هذيك خذيتها اول واحدة عندي dorée، وقتها فرحت بها، اول كعبه خذيتها كل شيء. من بعد ال médaille الثانية هي هذه. انا هي. كيف كيف في خزنه دار عملتها، بعدها ترى قدام الشهر، ومن بعد في ال finale اول مرة خذيت médaille bronze. من الاول ما خذيت شيء، ومن بعد خذيت البرونز خاطر عملت باهي انا ما حايله شوية نجم نقولوا. ومن بعد خذيت بطولة تونس عندي شهور كيكا في الصيف. حذينا championne من احلى اليوم. Championne. تصفيقه، اجا نحطوهم بحذينا هذوم. Okay. مادامنا مانيش نستعملوا هوني. هذه احسن واحدة عندي، نحبها هذه، نكرهها انا، ما نحطها هكا. حطوها الاخراني. Okay، كي كذا. اما هما كل محليهم، كل لازم تبدا فرحانة بيهم. هذه احسن واحده. عايبي. ومن بعد زاد نغني غنيات، نكملوا نحطوا شوية طروف fraises. باهي، نكملوا من توا ال fraises حتى من بعد عاد. هكا شوية طروف شو تبنن، فهمت؟ باهي. Delicious. Okay. سكينه. هات لي سكينه، انا راه. Okay. انا اللي يدخل كوجينتي ما يمسش السكينه. It's dangerous. Don't touch it, kids. Voilà، خنحط هذه هوني. هذوما حطهم في الحوض s'il te plaît. D'accord. نحطوا شوية بركة باش الاخرين خليهم للزينة في الحوض غادي رجعوهم للبلاكار توا. دخلت بعضها مسيكنه، دخلتها بعضها. نحطوا شوية باش يسايبوا ال flavor نتاعهم. Flavor، okay. شكون كفاية حطينا راه. باهي. حطينا عندي شوية anglais. عندك شويه. انا دادي prof d'anglais. الحق لازمني مرة نجي نعلمك انا. يجي علمني، déjà تنجم تعلمني تا. Okay، باهي. يزيد تو حطينا fraise. ال fraise تعرفوا بال anglais شنو؟ Strawberry. Yes. Okay، وهذا؟ وعندنا berries، raspberries، وهذه banana. Okay. عندنا زيادة برشا حاجات اخرين باش نحطوهم نزينوا بهم. Okay، باهي. عندنا شحال ساعة نحطوا الجينواز نتاعنا تيب؟ Plateau, plate. Yes. We're gonna scoop it in the plate. Okay، باش نحطوها. نحط غادي كعبة ال fraise. اي، وانتم تعملوا عادة تركضوها مليح مليح. Oui. باش تزيد تطلع اكثر. ريحتها. اسمع، تحب انت تغني لي غنية وانا خنت الهيب هذه ونحطها غادي؟ Okay. غني كيف كاميرا. هما غنية نتاع Ariana Grande اسمها 7 Rings. انا يعني ال idol نتاعي نجم نقولوا Ariana Grande، عندها برشا غنيات يعجبوني، عندها Thank U, Next، عندها Broke Up With Your Girlfriend, I'm Bored، وكل شيء ديما نحضر عليه بوقته في ساعة دوما يهبط. هما 7 Rings هكا: Breakfast at Tiffany's and bottles of bubbles. Girl with tattoos who like getting in trouble. Lashes and diamonds, ATM machine. Rob myself all of my favorite things. Been through some bad shit, I should be a savage. Who would have thought it turned me to a savage? Why don't retire up for girls in my stream? They wanna jerks, I can't leave. أني؟ My neck is buzzing like this. The buzzes, I want it, I got it. Yeah, I want it, I got it. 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 Yeah, we're excited for good. بعد مازلت. محليها توكا. سمعت بيك زاده عامله chaîne YouTube، شي تحط وقول لهم شو اسمها خلي تفرج. اسمها ملوكة Vlogs، نمشيو عملنا subscribe. ملوكة Vlogs. Deux L ولا L واحد؟ MALOUKA espace. VLOGS ملوكة Vlogs. عاد فيها 277 abonnés، معناها 2277 subscribers. عاد معناها ما نهبطش فيها برشا. 2000 في بالي. 200، 2000. 200 انت؟ اي، 200. اه نتخيل، اي. مازلت معناها. اي، برافو، يعطيك الصحة. عاد هبطت فيها des vidéos، يمكن 5 vidéos، وفيها فيديو الاخر نتاعي على 7 rings، عنده 3 جمعات، ما نهبطش برشا فيها. ريتها انا، مشيت للدقة. oui، دقة. مشيت للدقة. شوف، شوفوه الفيديو مزيان. مشيت للدقة، خلينا نحكي عليها شوية في الفيديو. هي في دقة في ال site archéologique، في الموقع الاثري، وتمشي هكايا ومع الغنية تشطح وبعد تعمل هكا وتتكربس. شو تسميو هذيك؟ roue؟ هذايا roulade avant، هكا تمشي لقدام وتقد، وفما roulade souplesse avant و souplesse arrière، فما équilibre، فما برشا حاجات غاديك مزيانين. وانت تقدهم هذوما الكل. أيوة. بعدوا هذا على الميكرو. d'accord. باش يسمعونا مليح. اي، وشنو اخر تعمل؟ grand écart؟ oui. اي، تعمل. انا déjà قبل ما ندخل هكا ديما جيمناستيك دخلت بالي، قعدت هكا عام، بعد مشيت. ديما معناها تحب ال sport من الاول، تحب ال sport. اول حاجة دخلت natation، بعد مشيت بالي، من بعد gymnastique rythmique، ومن بعد كملت rythmique، توا gymnastique aérobique، aérogym. في المنزه 1 في avenue d'Aliena. OK، très bien. تحبش هكا نشربوا حاجة باش ريقنا ما يشيحش؟ OK، حطينا ريق يشيح من الغناء. ناخذوا ليغو. ليغو. اي، تحب هذايا باش تحب ال fraise؟ لي هذايا goût bubble. bubble gum. تحبوها؟ chicle، chewing-gum. l'accent عجبني انا l'accent، كيف l'accent؟ bubble gum. bubble gum. bubble gum. bubble gum. gum، كيكا bubble gum. OK. حسيت روحي في عالم اخر انا اليوم، الحق حسيت روحي كل حلقة وليت نسافر انا البلاد. مرة تركيا، مرة امريكا، سفر معنا في الكوجينه. والله سافرتوني وانا في كوجينتي. باش قالك في كوجينتي ساعة عجبتك؟ oui، عجبتني. oups، رد بالك. مزيانه. ça va، انا ديما نوحل فيها، voilà. انا بانو. تقول شوينغوم. والله شوينغوم هو حليب. OK، اللي ما يحبش الحليب يجربوا. باش قولك ملا توا نمشيو pause، خلينا نشطحوا شوية احنا على رواحنا. كم هكا نجيكم بغنية اخرى بعد Break Up With Your Girlfriend I'm Bored اريانا جراند. هما معناها غنيات كلهم اريانا جراند. عندي برشا اخرين زاد، ما غنيتها ديما تقولوا في جمعه توصل 100 مليون vues معناها. اي، حاجة كبيرة برشا. باهي، ميلا نقولهم à tout à l'heure. tout à l'heure، see you next. re coucou، رجعنا لكم بعد ال pause نتاعنا. welcome back. اي، احنا كنا نشربوا في الليجو bubble gum، كيكا bubble gum. bubble gum. bubble gum. انت شقاك تو كنت تغني لهم غنية وانا خلينا نخرج جينواز من نتاع اريانا جراندي ولا نجيبوها كنوع اخر خاطر تحب تعمل ريميكس بين زوز؟ ما نعرفش، ما عنديش. بي اعمل واحدة وبعد اعمل واحدة اخرى. كان اعمل اللي تحب اليوم. انت عندي انا غنيتها كف اريانا جراندي so suspicious. باهي، اقفى كي هوني و vas-y. وانت خارج الكاتو. OK، عندها Thank U, Next، يمكن برشا منكم يعرفوها، سمعوها. تبدا هكا: Thought I'd double try but it wasn't a match. Rusty something about Ricky but I wasn't a match. He gonna almost get married, wants to beat up, so thankful. Wish I could not thank you to Malcolm, 'cause he was an angel. One taught me love, one taught me pain, the one taught me pain. But I'm so amazed, so look what I've got. Look what you've told me, yeah, for that I say thank you. Next, next, thank you. Next, next, thank you. برافو، تصفيقة. OK، تنقصوا الجاتو. نقصوه بال cercle نتاعنا، سخون شوية، رد بالك. ترى دور دور انت كيك، voilà، نشدو نشدو، voilà، bravo. تو باش نعملو ال cercle الاخر، vas-y. alors OK، دايما. اي، c'est pas grave. يبسا. دور دور، لا لا، دور، مش hard خاطر هذايا تتحرك، voilà، bravo. OK، هذه عملناها two circles. OK، نهزو هذوما بالسياسة بالسياسة باش ما يتكسروش. عاد قبل ما تحطهم نخرجوا ال crème chantilly. Crème chantilly. Chantilly. هاي او كنت تعلمني فازات بال anglais وانا علمتك فازة بالفرنسي، مش برشا، هي فازة واحدة. Oui، الفرنسي ما نحبوش برشا. French is not my type. اسمع يا سيدك، French is not your type. Like I don't want to speak with it. مش جوها. It's annoying me, like the accent is, I don't know, weird. Weird جملة. محليه الساعة الفرنسي. No, I don't. تحسوا هكا نتاع الملوك هكايا. Okay, ابدأ bonjour. C'est un gâteau au chocolat. اي خايبة. لا عاد anglais هكا good morning. Anglais plus cool معناها. This is a chocolate cake. Oh yeah. هيا تو نبداو نحطو. ياسر نحب ال crème chantilly. حطوا هكا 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 هكا. Oui، تكمل نحط هكا. وانت حط الغلة. نعملو couche، vas-y يحط الغلة. Okay. بشوية شبيني نحيت ال cercle. شبيني نهزو ننفض انا ساعات راه. باش نخليوه في ال cercle ونحطو. باش ما يسيحش. شوية. نحط banane. ترى باهي، انا عندي ساعة فكرة. حطوا هذا فوق الغاز باش تبدا امورنا مريقله. Okay. خلينا نبعد هذايا. نظموا الدنيا شوية. اي الدنيا خاضت. كي نكملوا نحطوا الفاكهة الغلة تا نجيب الطرف هذا. نزيدوه، خلينا نزيدوه. كل ما تزيد the more the good. Voilà. The better. The delicious. فما architecte معروف قال less is more. This is more. ذكرتني less is more. Less is more. توك تكبر كان تقرا architecture تقرا عليه. علاش؟ اسمه Mies van der Rohe. واو، نعرف اسمه معروف. اي معروف على الاخر في ال architecture. هذا درس كامل، تو نهار اللي نعمل دروس في ال architecture نحكي لكم عليه. هو c'est un précurseur في ال architecture، حاسيلو حكاية كبيرة، كان تحبوا تعرفوه شكون اكتبوا Mies van der Rohe تو تعرفوه شكون على جوجل. هو اللي قال less is more. هاي نحطوا توا الغلة. Oui. نحطوا معاك. باهي ال banane هكا من برا وال fraise من داخل وفرامبواز او من الوسط. Okay، ال fraise منين هكا؟ Okay. انت الشيف اليوم، غني لنا اغنية اخرى احنا نحطوا في الغلة. اريانا جراندي مرة اخرى، فهمت شبيني مهبوله بها. Break up with your girlfriend. Yeah, 'cause I'm bored. You can hit it in the morning. Yeah, like it's yours. I know it ain't right, but I don't care. Yeah. فيها برشا مؤثرات معناها بالصوت. Yeah, 'cause I'm bored. تنجم تكتبها حتى على اليوتيوب، محلاهم ذوقها، محلاهم في الأغنيات. والله مش راب كيما هذوما اللي عملوا فيهم توا ولا ولد عواطف. باهي توا تحط هذا فوقه. حطو هكا. اوبلاش. نحيو هذي. Now we're going to add some more cream. كريمة. هاي. جربت نشد روحي الحق معناه. It smells delicious. هاي الكريمة. Spread it. كي يقولوا بال anglais هاي الكريمة هاي. This is the cream. هاي. هذا يجيك بالتونسي. هاي الكريمة. ليش تقعد هاي؟ هاي الكريمة. Hi. Hello. Good morning. شو قولك بربي؟ صحيح نحب ناكلها. شفت؟ ناكلها. زيد شوية آخر هكا. عاد تبدا انت تحل فيه ويبدا الكريم هكا هابط. اي نحطوه تا يبرد شوية في الفريغو، اش قولك؟ باهي زيد شوية اخر هكا تفنوني. نزيدو هاي. حط ال fraise ما حطيناش منه، حطينا كان banane. هكا وجه فرحان banane. ليه خشمه؟ Banane فرحان. وش تحب تولي انت كي تكبر؟ Okay, that's a nice question. مازلت ما تعرفش؟ نعرف ليه، نولي femme d'affaires وفرد وقت موديل، خاطر حاب ندخل هكا. اشياء ال social media، معناها نولي famous على انستغرام، على اليوتيوب، نعرفش، على سناب شات. نحب نتعرف، فهمت؟ اي، تحب تعمل حاجة وتخلي l'empreinte نتاعك. oui، تولي famous social media بالاختصار. نعرفش، كيما برشا اخرين، كايلي جينر، بالكارداشيانز، ما نعرفش، اي حاجة منهم. انت ça y est، نجم نعطيوك nationalité، ظهر لي américaine، اموركم ريقله. وتغرمت وحدك، ما وحدك وحدك. انا وحدي. خواتك؟ قبل هكاك نقولوا انا troisième année، خاطر توا انا septième، troisième معناها ما كنتش برشا anglais، كنت عادي نحكي عربي شوية français. بعد بديت نتعرف شوية على اليوتيوب، على ال social media. بديت بشوي بشوي. كل مرة نتعلم كلمة anglais، كل نهار نتعلم كلمة anglais. حتى بعد نبدا نحطها في وعندك اخواتك؟ اي، عندي خويا اسمه محمد. اكبر منك ولا اصغر؟ اكبر مني بعام، huitième année. هو زاد anglais ولا؟ oui، anglais خير مني، يعني accent تاعو خير مني. ما تحكيو مع بعضكم بال anglais؟ اي، كيما جاو كان مرة هذوك ما شو اسمه. اي، قعدت تحكي معاه، سمعتك بال anglais. اي، نحكيو عاد. يا خويا يحكي anglais معبي اكثر مني، عنده كلمات اكثر. معناها يقول لي، يبدا يحكي معايا، يقول لي كلمه، نقول له شو معناها؟ يقول لي برا فسرها وحدك. نمشي نحل جوجل، عاد نبدا. عندكم ميلا تلقح الحضارات في الدار. oui، هو خاطر يتعلم اكثر، ديما العاب وكل واحد على l'ordinateur، يتعلم برشا. اه، très bien. باهي، ميلا احنا بشوي ال gâteau le temps اللي برد، وبعد كي باش نخرجوا نزينوه، باش نعملوه بال poche à douille نتاعنا. اش قولك؟ هاك، اش قولك توا نمشيو؟ عجبك؟ ها؟ oui. باهي، خلينا توا نشوفوا الجاتو حضر ولا. هاكا خرجناه، بدلنا له الصحن، برد مليح مليح، وبدينا نزينو فيه بال poche à douille. وتوا نزيدو نحطو، باش نبداو بالشوكولاته. بالشوكولا، OK. تبدا انت. فين تحب؟ حتى كمان من الوسط وشوية على الجناب. عبيه المتعة شوكولا. هو يظهر. I love chocolate. I'm insane with chocolate. جملة واحدة. فسر لهم عاد فاش قاعدة تقول بال anglais. أنا نموت على الشوكولاتة. مهبولة تاع شوكولاتة الطفلة ذي. تسمن راي الشوكولاتة وانت في الجيمناستيك. واو، أنا سمينة برشا. ليه، ماكش سمينة. نحطوا هكايا كعبة فرامبواز. هكايا منا، وعندنا برشا فرامبواز. باش نحطوا، باش يجيو قد قد، نحطوا symétrique. متوازية الأضلاع. voilà. Prof ال maths. ذكرت prof ال maths. تحب الهندسة؟ oui، نحب ال maths، نحب الهندسة. تحب تولي مديرة أعمال كيفاش؟ يعني femme هكا يحطوا منها هكا على جناب. Femme d'affaires، نحل مشاريع، خاطر حسيت femme d'affaires هكا يمكن بعد يولي ارتاح. كي عندك برشا مشاريع، بدل الفلوس تدخل وحدها وانت تكون مرتاح. ما تقعدش مش مرتاح جمله. اي، في بالي ما ترتاحش، اما خير معناها من الخدمه. اما تخدم مليح. وتدخل فلوس. وتخدم لروحك. Femme d'affaires و modèle، ما نجم نعمل publicité الحوايج، الحاجه، ونتعرف عاد على ال social media. ال social media والجو الكل في ال social media. حطوهم هوني، حطوهم اللوطه. اي، حطوهم هكا في الفراغات. OK، توهم كاملين. نتفنوا. ميلا. نتفنن مع ملاك. والله. وسيماء. كيما كوجينة الكبار مع ملاك هاي. كامل ازهر. ديما يبدا اسمه ملاك يبداو فنانين. حد عندي بنت خالي زاده اسمها ملاك. نزيدو شوية شوكولا. اي، نزيد هديه منه. باش نزيدو زاده شوية بال poche à douille. زيد واحدة في الوسط. عندنا هذوما زاده. oui، نسيناهم. محلي الجاتو جي. الشوكوبينغ بنين برشا، نحبهم. حطو كيك عيبات هكا. هيا يجي جاتو نتاع عيد ميلاد، نتاع راس عام، نتاع ضياف، نتاع الدنيا الكل. انا ناخذ الابيض. انا sortie مع الجاتو بالاحمر. oui، تحس جيت Saint-Valentin، oui. اي، Saint-Valentin. Saint-Valentin عنده قرون. وشنو انت ال matière préférée à part l'anglais؟ À part l'anglais، هذايا سؤال محرج. Interesting. اسمع، حط واحدة بقى، مش لازم هذوما، باش يولي برشا. كلها نشترا. نزيدو واحدة كيف الوسط وال poche à douille. لا، matière préférée، قالوا لي خاطي l'anglais، نعرفش. كاين l'anglais. Anglais، يمكن sport. جيمناستيك. جاتنيش مزيانة برشا وشوي. نريقلوها. مش على كيفها هي راه. هكا ولا؟ نجربوا هكا. voilà. hop لاش مزيانه وليتا؟ oui. هيا très bien. حطوها هكا. شخت بحذايا اليوم ولا؟ مش شخت كهو. بالحق؟ It was fantastic. oh my gosh. Oh my OMG. OMG والله حطينا oups حربت الدنيا، ما حربتش الدنيا عاد انا اليوم لازم في الاخر. حاسيلو هاكا الجاتو نتاعنا اجا نحطوه بحذا les médailles. نزينوه على المنظر مزيان. زيناه بدلنا له الصحن بقطع من الفازة. هذه فازة تطلع مزيانه. اي هذوما ça y est كملناهم les goûts. parfait. او تحت كعبه. كها شخنا اليوم حكينا بال anglais. انا تو نحبك تقدم ال gâteau بال anglais. okay. وتقول لهم تقابلوا نهار الاحد بال anglais وان شاء الله استمتعتوا معنا. dédicace لصحابي. عم dédicace، يبدا ب dédicace. نعطي احلى dédicace لصحابي، صحابتي مريم الزوز، الكنزه، النور، اذا كانوا يتفرجوا على ذوما، صحاب ال classe الكل، ال profs كان شافوني كان يهتموا بيا. ماما وبا، لعائلتي، الخويا اللي قاعد في الدار ويمكن يتفرج على الفيديو هذا. sûrement. oui bien sûr. لازم يتفرج. يلزم. il a pas le choix معناه. والعباد الكل اللي نحبهم ونعرفهم في ال classe، في ال collège، في الدار، عائلتي كلها، عمامي. عوامي. خالاتي. قول بال anglais، عم dédicace بال anglais. I love you all and I want to have a big shout out for my brother, for my mother, for my father, for my big family, for like the classmates in my class, my friends, my best friends, I don't know what else, like my enemies, I don't know, I don't care. وأنا. And you of course. بي وأنا تو عم version بالعربي. احكي لهم حقا. So today we did a chocolate cake that has some strawberries and some red berries, I think, and chocolate, some chocolate chips, some, I don't know, everything, like frosting. The frosting is amazing. Like that's absolutely amazing. Okay, absolutely. I like it. Okay, me too. So this was the video. I hope you like it. You can translate it now in Arabic. Okay, merci. قالت لكم كنت تقول لكم مرحبا بكم الناس الكل، سلمت على عائلتها الكل وقالت لي هي تحبهم امها وخوها وابوها بالاخص، وقالت لكم اللي عملنا gâteau chocolat بال framboise وبال fraise وبال chocolate chips، حتى نيت نعرفهم كان بال anglais وبالفازات هذوما الكل، وان شاء الله عجبتكم ال recette نتاعنا ونتقابلوا لحد الجاي. وتوا قعدت كيف نقولوا لكم تادا. See you next week. It's chocolate cake. Oh yeah. تبدأ انت؟ فين تحب؟ حتى كمان من الوسط وشوية. ياسر محلية. حطينا هيا صوروها. مشمشوها الكل. برنامج برعاية الفرجة ما تحلى كان مع سيدة. سيدة عالبالنا متفاهمين. هيا نعيشوا المغامرات. مهمتنا نلقاو خريطة الكنز. شوف لازمنا نشوفوا ديليسو باش نلقاو الحل. c'est bon لقيتها. ديليسو معمول بأعز حليب ديليس وفيه 10 فيتامينات. وانتي زادة عيش المغامرات مع ديليسو pirate. اكتشفوا بنة ميني بات وردة جديدة للصغار كهو وللكبار زادة. وردة سرها المحبة.